السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. حصة تاعنا اليوم غادي نزيدو نتكلموا على تربص المنتخب الوطني في اكتوبر، وين نقولوا وين بعد رفض فرنسا النمسا استضافة المنتخب الوطني الجزائري، وبعدها وين هولندا وين وضعت شروط لها، كذلك وين انسحاب غانا ويمكن الكاميرون التي ليس جديدة عليها، يعني ولم تقدم الاتحادية أي تفاصيل عنها لحد الساعة. دروك كيما رانا نهضروا ما كان حتى تفاصيل، ما كان حتى حاجة، ما الجمهور الرياضي باغي يعرف، ما كان حتى حاجة statique. ويقال لك اودي رانا 50-50، ومن بعد يخرجوا تصيب deux barmans طايقين deux barmans في اليوتيوب يدافع على ما كي رانا نديرو، على بالكم كي رانا نخدمو كلي شغل نقولوا جمال بالماضي وندافعوا على زاتشي، نقولوا جمال بالماضي هيا يدافعوا لك على، يجبد لك زاتشي، يجبد لك بالماضي ويدافع. ياو زاتشي ياو بالماضي عنده ستاد وعنده لعابه، لازم تفهم يا الهيشه. حنا نهضروا الادارة ما دارت والو، ماشي نتا تدافع على زاتشي باغي كاع الشعب الجزائري يجي يمشي معاك نتايا. ادارة غائبة، ادارة ماتش ما طاقش تنظمه، إدارة تعرف تصرف الأموال، تعطي الدراهم للشركة الفرنسية اللي دافعتوا عليها. تجبدوا فرنسا، عايروا فرنسا، عاير الشركة الفرنسية، عاير، ما تجبدوهاش. تشكر الشركة الفرنسية، انت تشكر الشركة الفرنسية، ما تعايرش الشركة الفرنسية، تجبدوها. ما جات سهلة، ما حنا رانا نهضروا، ما راناش نقولوا جمال بالماضي، جمال بالماضي خلي à côté. جمال بالماضي سنية مع الجزائر، ما سنياش مع زاتشي. الى زاتشي راح جمال بالماضي سنية مع الجزائر. جمال بالماضي في شهرين قال لهم انا عطيت وعد للعابه نقعد معاهم تل coupe du monde، ما عطاش، ما قالش عطيت وعد لزاتشي، قال عطيت وعد للعابه، تفاهمت مع اللعابه نقعد معاهم تل coupe du monde، ما قالش نقعد مع زاتشي، ما قالش انا الا راح زاتشي نروح انايا. جمال بالماضي دروك يخمم شا كاين لعابه وشا كاين كيفاش يكون لك فريق. دخل جمال بالماضي مع زاتشي، ما تقولش باللي حسابات، ماشي باغي تلعبها راجل تقول لهم باللي ان الاتحادية السابقة، انت الاتحادية السابقة ما كنتش، انت ما كنتش الاتحادية السابقة، انت كنت كانوا يعرفوك، ما كانوش يعرفوك كاع الاتحادية السابقة، انت وين كنت؟ هضر على زاتشي، دافع، خرج direct دافع على زاتشي، اخرج direct دافع على زاتشي، ماشي جاي تدافع دايرين جمال بالماضي وتدافعوا على زاتشي. والهضره تاعكم لا جمال بالماضي زاتشي، لا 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 لا، جمال بالماضي عطى وعود للعابه، قال لهم انا نقعد معاكم تل coupe du monde، قال هو هدرها direct، قال لهم بلي انا عطيت وعد للعابه نقعد معاهم تل coupe du monde، ما قالش عطيت وعد لزاتشي نقعد معاه تل coupe du monde. بالماضي سنية مع الجزائر، ما سنياش بالماضي، جا لبلادو كيما زاتشي، هادي بلادو، بالماضي فانيك بلادو، راه يخدم في بلاده. دخلوا الناس بالماضي زاتشي، ما تجيوش تدافع انت بالماضي بغيت تدافع على زاتشي، طالقينكم كي deux barmans تنبحوا باطل، على بالك تنبحوا باطل، تنبحوا غير نبيحوا صعيب. تجيوش تجي تهضر لي انا على زاتشي، زاتشي وحده، انا نهضروا الادارة، ادارة فاشلة، ادارة ما نجمتش تنظم. وين قالوا الكاميرون تعترف بالمسيرين الجزائريين، بالمسير الجزائري، اي بالمقلوب، اي بالمقلوب، ناس هي تهضر لك بالمقلوب. ادارة هنايا ما نجموش يسيروا بطوله جزائرية، ما نجموش يتصلوا حتى بلعاب من المستوى الاول، ما نجموش يدبر لك مباراة وديه. ايا راهم يعطوا les conseils الكاميرون دروك، حنا غادي نعطوا، نولوا نعطوا les نولوا كيما قالت لكم ديك فرعون هذيك، قالت لكم نولوا نوزعوا الانترنت l'Afrique، هيا حنا غادي نولوا نوزعوا les conseils l'Afrique على في كرة القدم، نولوا نوزعوا لهم كيفاش كرة القدم، نولوا نوزعوا لهم النية والبركة. هيا نقول لهم مشيو بالنية والبركة غادي توصلوا. نولوا نعطو نوزعوا لهم في البوادة النية البركة تاع برناوي باش تمشي. كون ديتو بركه، كون ديتو برناوي النمسا ولا فرنسا ولا باك يحشموا منه بركه. يا البراكه يا حنايا تشوفوا، حنا رانا نشوفوا دروك الاتحادية هذه مازال ما زغدت كاع. كاش ما كاين، كاش ما راكم عارفين كاع الاتحاديات تاع العالم اللي غادي يلعبوا في اكتوبر كاع داروا. فرنسا دارت بيان في ال site تاعها، دارت باللي le 1er octobre يحط ديشون يحط القائمة تاعو. حنا مازال ما دبرناش مع من نلعبوا، ما كاش مع من نلعبوا. ناس تقول كاميرون بصح مازال انا نشوف دروك الاتحادية تاعنا اللي بدا رانا نقارعو حنايا l'adversaire هو اللي déclaré. دروك غادي يشوفوا من هولندا ما بغاتش، غادي يشوفوا الترك والبرتغال. دروك بيشوفوا مع الدولة تاع الترك والبرتغال الا نجمو نلعبوا، الا خلونا نلعبوا. كل شغل الجزائر فيها حرب، كل شغل رانا في حرب، ما عندناش وين نلعبوا. حنا فلسطين تما، حنا فلسطين. سوريا تروح تلعب في العاصمة تاعها، سوريا لعبت qualification في العاصمة تاعها، اليمن تلعب في بلادها، وحنا لا، حنايا نلعبوا في اوروبا ولا ما نلعبوش. راك تشوف كيفاش اتحادية تكون، اتحادية كانت قوية يا خويا، نلعبوا هنا في بلادنا، نجيبوا deux équipes يلعبوا لنا هنايا. ايا وشامي شامي بغدادي بغدادي صاي تربح، هذه هي. بصح حنايا لا، حنا كايناش، لازم تفهموا واش راني نقول لكم. كاينه شركة فرنسية كيما شفنا الاتحادية دافعت على شركة فرنسية تاع les stades، دافعت عليهم وحصلت في شركة جزائرية، وين الشركة تاع المياه اللي راهي بوزات بيك plainte زاتشي، خاطر كذبت عليهم. زيد راهم وين الشركة الفرنسية اللي بغات تنظم منا مباريات دولية، مكاش ما نظموش. ما طاقو يجيبوا غانا، ما طاقو يكملوا مع الكاميرون، ما طاقو يدبروا لنا بلاد. وهذه راكم عارفين وين رايحة، الدراهم يروحوا لمارسي. كيما président صح قاسي سعيد هذاك شرا سكنه فيلا في نيس، راه ساكن في نيس. ال président اللي جا موراه شرا قهوة وسكن appartement في باري. راك تشوف كيفاش شرا قهوة وسكنه في باري. ايوا كاع يروحوا ليبو باري باش يكون على بالك ولدي خويا. راك تشوف، زيدوا دافعوا عليهم، زيدوا دافعوا عليهم، زيدوا مازال زيدوا دافعوا، خليهم يعمروا شكاره ويروحوا. ال président اللي يجي لابسيه وتصيب les supporters يموتوا في الطريق من الصباح، السمش كاع في راسه، كاع يرفدها في راسه، قاعد تيهود من tribune. هيا هو جا خدم شحال خدم اللي جا مور، شو كي قاسي سعيد كي اللي جا مور قاسي سعيد شحال خدموا كاع. هيا راحوا، واحد شرا في نيس فيلا، وواحد شرا قهوة appartement في باري. اقعدوا نتوما تاكلوا كل خرشف، اقعد دافع عليه لازاتشي، اقعد دير فيديو باش تدافع على زاتشي. يا دوبار ماليا، حنا رانا نهضروا، رانا نتكلموا على زاتشي، رانا نتكلموا على الادارة، ما راناش نتكلموا على جمال بالماضي. جمال بالماضي غير حمار اللي يقول لك ماهوش entraîneur وما خدمش، غير حمار. بصح الادارة دافع عليها الادارة باش تقول لا جمال بالماضي هو président، جمال entraîneur ماشي président. جمال انت مالكم مال تا جمال دروك يروح يهدر لك على بالك كل شغل يبغوا يغلطوكم، هادو الدوبارمان يبغوا يغلطوكم. جمال بالماضي هو président، هو manager، هو entraîneur. راك مليح ولا مش راك مليح؟ بالك حاسب بلي قاضب قرية صغيرة، بالك حاسبها قاضب قرية صغيرة سي محمد، قرية صغيرة وتصيب فيها président، وتصيب فيها soigneur واحد وشوية. قريب تقولوا لنا جمال بالماضي soigneur، اي قريبه غادي تقولوا لنا جمال بالماضي هو الطبيب تاع الفريق، اي قريبه. يعني الشيطان على بالك اللي يبغي يولي راجل يدير له هاك. انا الاتحادية الاخرى ما على باليش بها، انت اللي يبغي يربد الشيتا يقول لك الاتحادية الاخرى ما على باليش بها، انت راك تشيد direct. انت الناس تفيقي بشوية بلي راك انت كي وين راك رايح، وبالك حسب الناس وذنيهم طوال كيما نتوما رابطينكم، بالك حسب نتوما رابطينكم مربوطين. حنا نهضروا على الادارة، الادارة هذه لازم تروح، خاطر الا سكت انا ويسكت راخ، ماشي نتايا انت الشيات، الا سكت انا ويسكت راخ ويسكت هذاك ويسكت هذاك ويسكت هذاك، زاتشي يقعد وانتم تحوسوا على زاتشي يقعد. والفتو، ياه والفتو. بصح والله لا طار ان شاء الله بربي، نقولها لك.